بالمستشفى لك 30 سنة بالجيش يا وطن، وانا عندي زلمة ومريض البيت عشان هو يضل بالشغل بالخدمة. هيدا اخرته. ما بيكفي اشتراك الكهرباء، طلع له 90 دولار تعويض بالجيش المعاش، الفاتورة 140 دولار. تعملوا نحن كرمال مصرياتنا المال بيعادل الروح، بدهم يفهموها انه المال بيعادل الروح. هذا جنى عمرنا. اذا عم بتشوفوا في كم مودع مش عم يتحركوا لحين احزاب او لحين شو ما كان، نحن ناس احرار وما حدا بيحركنا غير عزة نفسنا، ما حدا بيحركنا غير عزة نفسنا. يلي بقى مش قبلانين انه نترك جنى عمرنا، يا عكريت، مش قبلانين نترك جنى عمرنا، ولو بدهم ندافع عن حالنا بالدم. يوعدونا فيها هول اللصوص الحرامية اللي سرقوا لنا بدهم يعرفوا شغله اصحاب المصارف زلونا. نحن رح نروح ليون على بيوتهم وبطل.